اليوم ميرا وماريا قرروا يطلعوا معي ونجيب شوية أغراض. ايه ايه، وكمان نجهز السفرة. ايه. بدكم تجهزوا معي سفرة رمضان؟ ايه. يلا خلينا نشوف شو رح نجيب. وحتى والبيبي بده يجيب معي أغراض. بدي نروح ونجيب strawberry. اي اي. شو هاي؟ هاي اناناسة. ايه هاي ليمون. برافو. هاي برتقانة. هاي برتقانة. برافو. كله أغراض. صح. تفاحة. هذا تفاحة. كثير بحب ال cherry tomato. هاي ماما. وأخيرا لقيت ال strawberry. بدي أعبي شوية بصل. ايه. يلا. حطيت بعده هيك، بعده هيك. بدي امشي لحالي. جبت خيار وجبت بندورة وجبت carrot وجبت فريز. أنا كثير بحب هاي الأشياء. بجهز الجبنة للسمبوسة. جاهزين ميرا وماريا نشوف مين حيزبط السمبوسة؟ ايه. يلا لشوف، جربوا. يلا جربي. لحظتها صغيرة طلع شوي لبلة عادي، بس هلا افتح. هلا ماريا انت هيك صح عم تعملي؟ انا لا ماني اعمل هيك. هلا هاي مثل هاي، مثل ما علمتكم قبل شوي. بس لا ماني اعمل هيك. أنا عم بستنى المدفع لأفطر. بدي بنوتي. نونو. نونو. تتو. أطيب سمبوسة طيبة هاي اللي أنا عملتها. هيك ورجعناكم شو بنعمل بنهار رمضان. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا. هلا.